السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. ان شاء الله غنشارك معكم الذ وانجح واخف بريوش اللي تقدروا تصايبوه في ديوركم. كيجي خفيف ريشه، ناجح 100%، ما تشبعوش منه. واهم حاجة انه اقتصادي، المقادير ديالو بساطين كيف ما غتشوفوا في la vidéo، وكيخرج لنا كمية وفيرة. صايبوها هكا الاعياد ديالكم، مناسباتكم، وليداتكم، عائلاتكم، بتحميره الوجه. كيجي واحد البريوش ما نعاودش لكم حتى تجربوه، وسجلوا الوصفة عندكم، ما تخرجوا من الفيديو حتى تكتبوا الوصفة، سجلوها عندكم لانها وصفه ناجحة 100%. وما نطولش عليكم، ندوزوا للمكونات، كذلك طريقه التحضير، فرجه ممتعة. اذا على بركة الله، في المرحلة الاولى عندي في هذا ال bol عندي نص كاس ديال سكر سنيده، وعندي تقريبا 2 معالق حتى المعلقة ونص ديال الخميره فورية على حسب الجو، وعندي 2 كيسان ديال الحليب دافي، عبرتهم بالكاس ديال العنبه يكونوا ممتلئين، او لا اي كاس نتوما كتبغيو تعبروا به، يعني هاد القياسات هادو ماشي بالضرورة الكاس ديال العنبه. كنخلط هاد المكونات جيدا وكنغطيهم غير تفاعلوا لينا هاد المكونات وديك الخميره، وكنرجع ليهم بعد 10 دقائق حتى ل 15 دقيقة كنرجع ليهم. صافي هنا من بعد ما تفاعلت ديك الخميره غادي نحاول نخلط هكا في الاول، وغادي نضيف باقي المكونات. غير تبعوا معايا الفيديو حتى الاخير، فيديو اللي كيستحق انكم تشاهدوه، وبريوش الصراحة كيستحق انكم تجربوه. ضفت هنايا 2 ديال البيضات، وغادي نضيف نص كاس ديال زيت المائدة، غادي نضيف معلقه صغيرة ديال الملحة على حسب الذوق، sachet ديال سكر vanillé، وغادي نضيف sachet ديال خميره الحلويات من فئة 8 غرام. غنخلط جميع المكونات. في الاول غنخلط هكا بال fouet. الصراحة نتمنىكم تجربوا هذا البريوش هذا اللي ما كيصدقش ليه القرص البريوش، فهاد المقادير هادو مضبوطين وناجحين من اول تجربه. صافي هنا غادي نبدا نضيف الدقيق ديالي بالتدريج اللي مغربلاه بطبيعة الحال. غادي نضيفوه هكا شوية بشوية وغادي نخلط. ملي غادي تبدا العجينة ديالتي تقال فغادي نزول هذاك ال fouet وغادي نخدم بيدي. البريوش ما فيه لا تماره لا والو، يعني غير كنخلطو غير بيد وحده، ما فيه لا عجينه لا دليك. فصراحة سهل التحضير ديالو، واي مبتدئة او لا اي وحده ما كينجحش ليها البريوش ولا ما كينجحش ليها القرص، فما عليك اختي غير تتبعي la vidéo، وما عليك غير تجربي هاد المكونات اولا هاد المقادير اللي عطيتك. صراحة غادي ينجح لك 100%، وغادي ترجعي ليا في تعليق زوين بحالك. غير تبعي الفيديو وتبعي المراحل ديالو. صافي كنبقى نضيف في الدقيق بالتدريج، وكنخلطو هكا غير بيد وحده، راه ما فيه لا دليك لا تمار، حيت العجينة كتكون هكا خفيفة فكما كيحتاج لينا جوج يدين، غير يد وحده. كنبقاو نضيفو في الدقيق بالتدريج، العجينة كتكون خفيفة كتلصق في اليد، يعني بهذا الشكل هذا. كنبقى نضيف الدقيق حتى كنتحصل لواحد العجينة هكا كتكون ماشي مرخوفه عاوتاني بزاف. صافي كنضيف واحد 2 معالق ديال الزبدة اللي ذوبتهم هكا شوية، حيت الزبدة كانت عندي باردة في الثلاجة، فداكشي علاش ذوبتها هكا شوية. وانتم الا كانت الزبدة بحرارة المطبخ فخذوا منها 2 معالق وخدموا بها عادي. صافي كنحاول نخلط هذيك الزبدة مزيان، نبقى نخبط فيها هكا حتى كتدخل في العجينة بهذا الشكل هذا. العجينة كتكون خفيفة بهذا الشكل كيف ما كتشوفوا، باش داك البريوش ديالنا كيجينا خفيف وقطني، يعني العجينة ما كتكونش قاصحة، ضروري كتكون هكا، يعني بهذا الشكل هذا كتكون نوعا ما خفيفة. صافي غنخليها تختمر للمرة الثانية، غنغطيها بالسلوفان وغادي ندير واحد الفوط هكا صغيرة وغادي نخليها تختمر جيدا. صراحة انا راه خليتها ومشيت قضيت شي شغل، فراه اختمرت على خاطرها كيف ما كتشوفوا، راها شبعات يعني خميره. والبريوش كيف ما كتعرفوه يعني قد ما خمر قد ما كيجينا زوين وقطني وخفيف بهذا الشكل هذا. صافي دابا غادي نحاول ندهن سطح العمل بالزيت، وغادي نفرغ العجينة ديالتي كيف ما كتشوفوا. غنحاول هكا ما نفرغش منها هذاك الهواء، يعني غير بشوية بهذا الشكل هذا. وها نتوما كيف ما كتشوفوا العجينة ديالتي من بعد ما كتخمر راه كتزيد هكا تقبط شوية في راسها، ما كتبقاش مرخوفه كيف ما شفتوا في الفيديو. صافي ملي كتختمر فهاديك الزبدة كتعاونها وكتعطيها واحد الملمس ناعم. صافي غادي نشكلهم هكا كويرات. صراحة انا راه درتهم شوية كبار، وانتم بهاد العجينة هذه تقدروا ديروا بهم ديك الشهده يعني صغيرة، تقدروا يعني تحكموا في الحجم اللي بغيتو نتوما، يا اما كتكبروهم كيف ما درت انا جاتني يعني بحال الشهده كبيرة، يا اما كتصغرهم هكا بحال شكل الشهده اللي كتكون صغيرة المعروفة، كديروها هكا في moule زجاجي اولا moule دائري اولا moule مربع، يعني اللي بغيتو. فانا اختاريت هاد المرة نديرهم هكا في طاوه، وراه بعد بيناتهم واحد شوية حيت مازال غادي يختمروا وغادي يتضاعف الحجم ديالهم، وانتم لكم الاختيار في الحجم ديال هاد العجينة اولا ديال هاد البريوش هذا. صافي كنستمر، عطاتني هاد اللاطه هادي وتبقات لي واحد الوحيدة، نغطيهم غير واحد شوية، غير واحد شوية ضاع الحجم ديالهم حيت راه شبعوا خميره في المرحلة الاولى وفي المرحلة الثانية وفي المرحلة الثالثة ما كياخذوش معنا وقت كثير، تقريبا ديك 5 دقائق. صافي كيختمروا. هنا غادي ندهنهم بيضة صغيرة هكا كاملة، ضفت ليها القليل من الحليب والقليل من القهوة السريعة الذوبان، يعني ماشي الساشيه كاملة، غير واحد شوية، غير باش تعطيني داك اللوين. نخلط داك البيضة مزيان مزيان مع داك الحليب والقهوة. صافي وكندهنهم غير بشوية في هذه المرحلة هذه، تكيسوا عليهم راهم خامرين باش ما تهبطش ليهم هذيك الخميره ويطفشوا لينا. وغادي نرشهم بالزنجلان. وفي الاثناء الفران ديالي راه ساخن، غادي ندخلهم الفران ساخن. انا عندي الفران ديال الغاز، غادي تكون البوطه يعني ناقصه العافية ديالو، ومني كيطيبوا كنهبطهم من تحت هكا يتحمروا وياخذوا هذا اللون هذا الموحد. وهذا هو الشكل ديالهم. الصراحة كيجيو رائعين كيف ما شفتوا، راه كيتنفخوا كيتضاعف الحجم ديالهم. هنا فهاد الزين هذا اللي اختياري، انا رجعت درت ليهم المربى هكا، المربى ديال المشماش، دهنتهم كاملين بالمربى اولا كدهنهم بالعسل، يعني لكم اختيار اولا ال nappage. صافي واختاريت ندير التزيين هكا بالكوك، وكذلك بالكاوكاو مهرمش اولا باللوز مهرمش، يعني لكم الاختيار في التزيين. صراحة التزيين كيجي غزال وكيعطيهم كذلك منظر ومذاق رائع. هذا هو الشكل ديالهم، كيجيو صراحة خفافين ريشه كيف ما كتشوفوا. بريوش اللي كيستحق انكم تجربوه. غنخلي لكم المقادير اسفل الفيديو كيف ما عودتكم دائما، وانتم ما تبخلوش عليا بداك ال like، نعرف ان هذا الفيديو هذا عجبكم، وشاركوا الوصفة ما تخليوهاش عندكم، بارطاجيوها على مواقع التواصل الاجتماعي باش تعم الفائدة على الجميع. متاكدة البريوش الا جربتوه غادي ينال الاعجاب ديالكم. شوفوا معايا الخفة ديالو كيف ما كتشوفوا، كيجي ريشه خفيف قطني وكيجي لذيذ. والا بغيتوا كذلك تضيفوا الزرارع اولا الزنجلان فبامكانكم، يعني الوصفة هي هذه، تقدروا تزيدوا هكا منسمات على حسب الرغبة ديالكم. كنشكركم على حسن التتبع ديالكم، والا وصلتوا معايا لهنا كنشكركم بزاف بزاف على حسن المشاهدة، وكنضرب لكم موعد الوصفة جديدة، وصفات جداد بحول الله. الى اللقاء.